أسعد الله مساءكم بكل خير أحبتي ومتابعين قناة القاطع للأسماء. نقدم لكم اليوم أسماء بنات حلوة ونادرة ومعانيها. سنذكر أسماء بنات حلوة ونادرة ومعانيها في السطور التالية. ميروز يعني يوم العيد. هزال يعني النبتة أو البندق وهي اسم شجرة. يارا اسم تركي ويعني المحبوبة. يامور يعني المطر. لوليا يعني حبات اللؤلؤ. نازالي يعني المدللة. سيفدا يعني العشق. لويس يعني المستقبل. سلافة يعني التحية. روجدا يعني النهار. رندا يعني الجميلة. سودي يعني الحجر الأسود. روجيندا الشمس الواهبة للحياة. روجين يعني شمس الحياة. روهان يعني الوعد. روشان يعني المضيء أو اللامع. روسيل يعني قرص الشمس. روسلين يعني الشمس قبل الغروب. أحلام جمع حلم ويعني طول الإناء والصبر أو ما يراه النائم من الخيالات ورؤى. إخلاص يعني الأمانة. رؤى أنثى الوعل أو الفتاة الجميلة. أريج عطر ذو رائحة طيبة. أزهار نبات جميل ذو زهر وألوان. أسرار أخبار مكتومة وغير معلنة. ديم جمع ديمة وهو المطر الخفيف. هتان المطر الخفيف المتواصل. كالا وهي النخلة الصغيرة. نورسين ضوء القمر. رانسي اسم غزال ويقال اسم نهر أيضا. ماذي العسل الأبيض. ماسيين وهو النجمة البعيدة. لوليا من اللولو أو الدانة. ريمان منثرين أو الريم أو الضب الصغير. أسيل الأملس والناعم. ريما الغزال الناصع البياض. إقبال مجيء أو قدوم. اكتمال إتمام أو إنجاز. إكرام تعظيم وتكريم. إلطاف الرفق والرقة والعذوبة. لما ظل كثيف أسود. داليا النعورة التي يديرها الماء شجرة العنب. ديالا منسوب إلى نهر ديلي في العراق أو العسل والشهد. كادي الماء البطيء الجريان نوع من أنواع الأزهار. وجد الحب الشديد. شكرا للمشاهدة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد لدينا في قناتكم المتواضعة، ولايك وشير للفيديو وتعليق تحفيزي بنشر المزيد إن شاء الله. كان معكم مقدم الحلقة حسام شاكر، ودمتم في رعاية الله وحفظه.